يا فضيلة الشيخ أخي في الله، مكث قطب بغداد الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني رحمه الله في بغداد المعلى سنوات عديدة، فكانت له مواقف كثيرة هناك. هل يمكن أن تذكر لنا شيئا منها؟ ما شاء الله، مواقف سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني مواقف عظيمة ما شاء الله. ما شاء الله. وكما ذكر الشيخ فضيلة الشيخ بعض قصصه، وحتى امتحانه، هذا الامتحان امتحان الصدق ما شاء الله، امتحان القول في طريقه. أليست هذه كرامة؟ هذه كرامة الشيخ، وأليست أنفع وأجدى من أن لا يأخذ هذا الصبي يعني حين ولادته ثدي أمه في نهار رمضان، ومن أن يكلمه الثور، ومن أن يكلمه ذلك الحيوان؟ من يكون هذا الشيخ؟ أليست هذه كراماته؟ فهو بذلك قد فتح قلوبا غلفا، وأحيا نفوسا ميتة، ورفع البلاء عن أمة الإسلام، ومكن للإيمان في قلوب بعض أبنائها. روى الترمذي عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فوالله لأن يهدي بك رجل واحد خير لك من حمر النعم. لقد كان هذا أول امتحان للفتى الشيخ، وكان امتحانا لقوة إيمانه وتقواه، كان امتحانا لقوة شخصيته وضميره، كان امتحانا لتغلبه على هواه، وقد نجح في هذا الامتحان العظيم نجاحا كبيرا موفقا، حتى تواردت بغداد بقدومه مقدمات السعادة لأرض نزل بلادها، وترادفت عليه سحائب الرحمة، فعمت طارفها وتضاعف فيها الهدى، فأضاءت أبدالها وأوتادها، وتنابعت إليها وفود التهاني، فأصبحت كل أحيانها أعيادها. ما شاء الله، يعني أصبحت أوقاتها جميعا مثل الأعياد، في فرحة وسرور. وأضحى قلب العراق بنور وده بالبشر متواجد، ولسان ثغره بإقبال وجهه ينطق لله بالمحامد. لمقدمه هل السحاب وأعشب العراق، وزال الغي واتضح الرشد، فعيدانه رند وصحراؤه حمى، وحصباؤه در وأنواره شهد. وفي الشرق برق من مقابس نوره، وفي الغرب من ذكرى جلالته رعد. وصلت القافلة إلى بغداد، يعني كانوا هم في السفر، كانوا في الطريق، فوصلت هذه القافلة إلى بغداد، ودخل الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه بغداد سنة 488 للهجرة، في السنة التي توفي فيها أبو الفضل عبد الواحد التميمي رحمه الله تعالى، وهي نفس السنة التي ترك فيها أبو حامد الغزالي رحمه الله تعالى التدريس في المدرسة النظامية في بغداد، وآثر العزلة والاختفاء، وسافر منها إلى الشام والحجاز. وهناك مواقف عظيمة، لو بدأنا الآن نذكر هذه المواقف أنتم ما شاء الله قرأتم، والكل يعلم ما شاء الله، وحتى مشاهدين قناة مدني يعلمون أن هناك كتب مصنفة في مواقف هذا الإمام، في مناقب هذا الإمام، في كرامات هذا الإمام، يعني في قصص هذا الإمام، في أخلاق هذا الإمام، في طلبه لهذا الإمام، يعني كيف عاش في بغداد، وكيف انتقل من عالم إلى عالم، ومن ولي إلى ولي، ومن صالح إلى صالح، يعني تنقلاته هذه، يعني كيف كان حرصه على طلب العلم، كيف كان حرصه، حتى أنه واجه مشاكل كثيرة، واجه ظروف صعبة جدا، لكن وقف أمامها كالصخرة، تحمل هذه المواقف، تحمل هذه الظروف، تحمل هذه المشاكل، ولكن لقصر الوقت أظن أن هذا يكفي. ما شاء الله. الله يسعدك. ما شاء الله يا فضيلة الشيخ، كلامك مفيد جدا ما شاء الله.